هذا المتنبي، تجي من هنا هذا الجسر، ما تروح على الجسر من جوا المستنصريه والمرقد على اليسرى. هنا راح ادليكم المدرسة القديمة المستنصريه ومرقد سفير الرابع الامام المهدي عجل الله فرجه. تعالوا هنا المدرسة المستنصريه القديمة، وهنا المرقد علي بن محمد السمري اللي هو سفير الرابع الامام المهدي عجل الله فرجه. مثل ما قلنا لكم مرقد السيد السفير الرابع الإمام المهدي عجل الله فرجه الشيخ أبو الحسن علي بن محمد السمري. وهنا ندعي لكم بالنجاح، وان شاء الله شكو طالب ينجح. وهنا اطلب مرادك من السفير الرابع الامام المهدي عجل الله فرجه علي بن محمد السمري.